صباح النور وصباح الانوار، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين مهنيين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شوفوا ما شاء الله كنتواجد معكم من الشاطئ ديال سالا. شوفوا تبارك الله، شوفوا اليوم الحد، عرفتي الدنيا مبلوكيه. شوفوا الدنيا كي دايرة، عرفتي عامر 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 بلا قياس. الناس فين جالسين؟ عرفتي والله وتلف لكم شي واحد لقيتوه. عرفتي ولدي كان حدايا واحد الوقيته ما لقيتوش، درت والله لقيتو بعدا غير في الدور. والله عرفتي شنو نقول لكم، واحد الدنيا عرفتي راه مبلوكي، زعما الا ما رديتوش البال لوليداتكم والله تيتلفوا لكم. عرفتي راه واحد الكم هائل. ها انتم شوفوا الفوق الباراسولات، عرفتي شي 11. شوفوا الدنيا كي عامرة. ها مع اليوم الحد تيكونوا الناس جالسين، ال week-end تكون الدنيا عامرة. مازال حنا راه كيعوموا هنايا في هاد البلاصة شوية خاوية. انا شوفوا تبارك الله عرفتي الدنيا ما نقولش لكم، طيحوا لوحوا البيضة ما طيحش الارض. عرفتي راه عرفتي جيت انتم كيبان لكم ما بين البحر ديال الرباط والسلا، انتم لا تبان لكم. نحاول نفهمي لكم انا شتي كي الدنيا عامر عامر عامر. الباراسولات عرفتي شي لاصق مع شي، مع اصلا البحر ديال سلا صغير ما كبيرش بزاف، احنا كاع فزقنا. هانتوما شفتوا، الله اكبر. هاي شوية الوليدات كيعوموا. جالسين راه البداية فين تتبان الفوق. هانتوما نزومي ليكم شوية، شفتوا راه هو البحر ديال الرباط كيبان من الفوق ليا. اللي زوين في سلا هو ان ما كاينش شي مسافة بيناتهم، يعني كيقطعوا من داك الواد ديال ابو ركراك صافي. راه ولا داك الحسان كيبان ليه البرج، ما كيبانش مع تبارك الله الدنيا عامرة، ما كيبانش داك البرج ديال محمد السادس. المهم انا حاولت ناخذ معكم واحد اللقطات هكا من الشاطئ وصافي. المهم شحال ديما نحكي فيديو كندير هكا شي فيديو كيكون قصير وصافي. المهم البنات نقول لكم تهلاو لي فراسكم، نتلاقى معكم فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم.